الغوالي، شلونكم؟ طبعا جاي اشرب قهوة، دنيا المغرب، وبعد القهوة راح اروح اتمرن. بس بهذا الوقت جاي اقرا الرسائل حاليا على الماسنجر مال الصفحة مال الفيسبوك. شوف الرسائل وشوفوا جاي نحكي وجاي نسولف ورا هذا ال story، وارجع لكم. اي شباب، مثل ما شفت المحادثات والكلام الطيب، طبعا بالتعليقات، بالرسائل، تعليقات اليوتيوب، برسائل الانستغرام، كل مكان هذا الكلام الحلو والراقي من الشباب. فهذا اكبر دعم الي، وهو اللي يخليني استمر واصنع لكم محتوى، واكيد القادم اجمل لان انتم جميلين. احبكم والله العظيم. تشاو. صباح الخير، صباح الورد، صباح التفاؤل. طبعا قاعد جاي اسوي مونتاج الفيديو الجديد، وقلت خل ارتاح شوية الزم التليفون. طبعا اشتغلت تقريبا ساعة وربع بالمونتاج، وشوف ايش شفت. حتى من اقول لكم انا عندي حيوانات بالبيت ما تصدقون. شوفوا شلون راح اصيح لارا، والقرآن لا متفق وياها ولا شيء، هاي حقيقة شلون احنا عايشين. لك عاو تنبع. ود راح اعصب عليها هسه. الموضوع تطور. يلا. طبعا واللي يسأل يقول شنو المحادثة اللي صارت بيناتكم، انا قلت لها لارا تعالي نزلي تغدي، هي قالت جاية. عود انتظرت شوية، انا النوب رجعت قلت لها وين صرتي يا معودة، صدق كذا بدي ننزل ولكن راح يبرد. اي كل هاي اي. فهي فتحت الباب وقالت مو قلت لك اجيت هسه راح انزل. فهاي الترجمة مالتها من اللغة مال الكلاب حاشا السامع انها للبشرية، فاحنا نعرف لغتين. تحياتي لكم. واكو فيديو جاي يحمل. نسيت بعد شغلة ما ترجمتها، هاي سويت لكم يعني شنو يعني احبكم. الغوالي اكو شغل قوي تحضر، واكو فيديوهات قوية، وانا طبعا نجي انزل لكم ستوريات ملتي بالمونتاج. اي والله هسه راح اجيب لارا من المدرسة، جاي تمطر الدنيا خطية تجيب بوحدها. اسمع صوت المطر. بس لا صدق الفيديوهات الجاية قوية يا شباب، قافل ما يعجبني العجب صاير الا هالشي حلو كلش. يلا نزل لكم لان وقتكم ثمين عندي. اي والله ارجع يا عبود، يلا انتظروا. الغوالي فرحان وجاي افرحكم وياي. هسه اجتني فرحه، هسه اثنين، هي فرحه بس اثنين شغلتين. طبعا شركتين لارا راسلتهم على الايميل، عندهم منتجات ردنا احنا نستعملهن وننطي راينا بيهن. فقالوا يابا انتظروا راح ننتج منتج جديد على السنة الجاية، احدث من عنده، واحنا كل السعيدين انتم راح تعلنون لنا اياه، راح ندز لكم اياه بداية هاي السنة، وانتم راجعوا وانطوا رايكم بيه، واكيد راح ننطي راينا لكم بكل مصداقية. بس المنتجات لوز، مو شغلات صغيرة يا شباب، شغلات كبيرة. اي والله كفو منك لارا. شكرا. طبعا شباب هواية شركات تراسلنا تدز لنا ايميلات، احنا هيك عندنا منتجات، احنا عندنا هيك منتجات عم تعلنون عليهن، مو جاي نتكبر او نتباهى، لا والله نحكي لكم الصراحة، بس احنا ما نثق، عرفتوا، ما نثق الا الشركة اللي احنا نريدها واحنا نراسلها. ما راح يكون هناك هاكر، لان اللي ما يعرف، من يجيك ايميل وتجاوب وتدخل على روابط، اكو هواية هكريه يهكرون حسابات هيك، فاحنا ابد ما نجاوب الا احنا الشركة اللي نريدها احنا نراسلها، وكلها شركات كبيرة مو شغلات صغيرة. فالوضع لوز وجوز وفستق. احبكم. وطبعا واحدة من ذني الشركات انا كلش منتظر هذا المنتج، شباب، دالغة جديدة، يعني شغلة ما مطروقة، ما شايفيها ولا مرة علينا. ما اريد احرقها عليكم، بس شلون الخيمة تنشد فوق السيارة؟ اكو واحد شايفها مرة على باله خيمة تنشد فوق السيارة وتنزل وواحد يعيش بيها فوق، نفرين يشيل وطفل الخيمة؟ فهاي شغلة هم غريبة، بس مو خيمة، okay، بس غريبة، شغلة كلش غريبة. ما اريد احرق الفيديو عليكم، ان شاء الله راح يدزونها باقرب وقت وننشرها ويا ما نعلن من يعلنون عليها هم، من ينزلوها الشغلة الجديدة. هاي واحدة من عندهم يعني. فيعني شباب، اكو مفاجآت هواية، انا جاي اتفاجئ مفاجآت كلش هواية، عرفتوا؟ انتظروا القادم كلش حلو. تحياتي لكم.